أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان عطشانا. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. وقال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. من متشابه الآيات بين السورتين قوله تعالى: وإذا البحار سجرت في سورة التكوير، وقوله تعالى: وإذا البحار فجرت في سورة الانفطار. وسجرت وإذا البحار سجرت، هذا اللفظ مختلف في قراءته بين القراء، فمن القراء من خففها فقرأ سجرت، ومن القراء من ثقلها وشددها فقرأ سجرت. والتخفيف لابن كثير وأبي عمرو والتثقيل للباقين كما بين ذلك الأئمة كالشاطبي وغيرهم. وفي سورة الانفطار: وإذا السماء فجرت، ولم تأتي إلا بالتشديد، فجرت. وإذا البحار سجرت، من معالم يوم القيامة ومن أهوالها وعظم ما يقع فيها خراب هذا الكون كله، فليست السماء ولا الأرض ولا الجبال كما عاهدها ابن آدم. يومئذ يقول الإنسان كما قال الله تعالى في سورة الزلزلة: يقول الإنسان ما لها، ما الذي أصابها ولماذا تغيرت؟ فالسماء انشقت وانفطرت، والأرض زلزلت زلزالها الشديد، والجبال تطايرت وسيرت وأذهبت من مكانها، والبحار سجرت أو سجرت. وفي التفسير قيل إنها ملئت ملئا عظيما، حيث جمعت البحار كلها في بحر واحدة. وقيل في التفسير أيضا سجرت بمعنى أوقدت. وورد أن الله تعالى، ورد في التفسير منسوبا إلى الإمام ابن عباس رضي الله عنه، أن الله يلقي فيها الشمس والقمر والكواكب في البحار ثم يوقد فيها النيران. لا إله إلا الله، يفعل الله ما يشاء. وفي سورة الانفطار: وإذا البحار فجرت، تفجرت عندما امتلأت فاختلط عذبها بملحها، لأن الله تعالى الذي جعل الزينة في هذا الأرض والجمال وعد بخراب هذا الكون. قال ربنا جل جلاله: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. وحقيقة أيها الإخوة المشاهدون، مسألة الآخرة وعظم أهوال يوم الدين مسألة مهمة في كتاب الله، لا تكاد تجد صفحة من صفحات القرآن إلا والله رب العالمين وهو أكرم الأكرمين يشير إلى شيء من أمر الآخرة
ويحذر عباده ويخوفهم من عقابه وأليم عذابه، ويرغبهم فيما عنده من الخير والثواب العظيم. فأمر الآخرة أمر عظيم. فبين الله تعالى في سورة إذا الشمس، سورة التكوير، إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت، ومنها وإذا البحار سجرت. وكانت النتيجة من ذلك أن قال الله في آخرها يعني إذا وقعت هذه الوقائع كلها علمت نفس ما أحضرت. والإشارة إلى النفس ها هنا واستخدام لفظ النكرة فيها لتعميم الجنس، وأن يعلم كل إنسان أنه سيرى ما أحضره بين يدي الله تبارك وتعالى من كل الأعمال، صالح الأعمال وسيء الأعمال، خفي الأعمال وظاهر الأعمال، ما كان في نهاره وما كان في ليله، ما كان في بدنه وما كان من قلبه. كل هذه الأعمال سيعلمها علم يقين ويراها أمامه يوم يخرج له كتابا يلقاه منشورا: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. في سورة الانفطار وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. ها هنا علمت كل نفس ما قدمت لآخرتها وما أخرت لدنياها، وما تقدمه فتجده بين يديك يوم القيامة، وما أخرته في الدنيا فهو ذاك الفاني الذي يذهب. وما أشبهها بقول النبي صلى الله عليه وسلم حين استفهم هذا الاستفهام العجيب: أيكم يحب مال وارثه أكثر من ماله؟ فقالوا: بل كلنا نحب أموالنا، كلنا يحب ماله أكثر من مال وارثه. قال: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. اجتمعت السورتان في بيان عظم أمر الآخرة، وأن هذا الأمر مهم جدا، وأنه على كل نفس أن تهتم بنفسها، وأن كل نفس تجادل عن نفسها يوم القيامة. فأعد لنفسك تجفافا وجلبابا، أعد لنفسك ما تقوم به بين يدي ربك يوم تقع هذه الأمور العظام، فتجد نفسك بين يدي الله تختطفك الملائكة، تغيبك في نور عرش الله، فيوقفك بين يديه ويسألك عن عملك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يهون علينا أمر آخرتنا، وأن يجعلنا ممن فازوا في الدنيا والآخرة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد عن